جيتك يا بحر قلبي عامر، حكيتي حكاية راني مدمر، سيدي ربي راني صبر، مالك يا زهري كافر، مني لا فوت وين الظلم، خسرت معاك راني فاهم، عندي عزيزة ربي اللي عالم، نطلب بسماح راني ندم، بزينة تهبل تقول قورية، الكلام الحلو والعقلية، لا يوقيت لا ضحكة الرومانسية، هذيك عمري هذيك هي أجمل حكاية،